والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيبا شيطان مقام محمد ما آخر سلام محمد نبي صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيبا أولي نور کوئی ظهور آخر خاتم مرسلا محمد الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيبا اقداء محمد عربي دلبر دلبر محمد الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيبا الله الله يبين مثال نذير زينة مقام محمد الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيبا أنا لي كرنا شاهد أبدي راسنا محمد الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيبا والحسن جمال مظهري ذات آي آي قرآن محمد الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيبا جتنے کون روحی لطیف جان جانا نظام محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عليك يا حبيب مناني فقد رأى الحق